السلام عليكم ورحمة الله. حمدان هيلان، طبيب طوارئ، رئيس جمعية الليبية لطلاب الطب والأطباء الشباب سابقا، فوكل بوينت لإم تي ليبيا في مركز طب الطوارئ والدعم وغيرها من الحاجات والمنظمات المجتمع المدنية. ممكن نختصركم للتعريف متاعي بأنني حمدان هيلان ونحب حاجات واجد، وزي أي واحد فينا في بداية حياتك، في بداية مشوارك، في بداية أي محطة جديدة ليك، تسأل سؤال اللي هو كيف نبدأ؟ وكيف نبدأ هذه من الأسئلة العميقة. ممكن تخش على اليوتيوب تبحث على مجموعة من الحاجات، بروتوكولات، كتابات تقراها، العادات السبع للأشخاص وإلى آخره. لكن المفهوم العميق للحاجة هذه حاجة تبدأ وانت صغير، حاجة نقدر ننموها ونخدموا عليها، اللي هي حاجة بسيطة جدا: الشغف للتجربة الجديدة. وجود الحاجة هذه فيك حيخليك قادر أنك أنت تحط راسك في أي تجربة مهما كانت، حتى لو ما عندك عليه خلفية، لا عادي، التجربة هي اللي بتعلمني. الحاجة هذه ميزتها أنني نقدر ننميها حتى والشخص قاعد صغير. المحامي المحنك اللي تعرفه زمان العشية كان يحضر في محقق كونان، حضورك للرسوم لإنمي خلاك مصمم جرافيكي القدام، حضورك لورشات عمل زي هدينا، للبوصلة، للخريطة، كيف تتعامل مع حاجات هدينا، حتى علم الفلك قد يبنى وانت قاعد فيك صغير. ومن هنا لازم نعرفوا أن الثمرة أو بناء الأمم يبدأ من هذه النقطة، وكلهن يشتركن في حاجة واحدة بس، اللي هو حبك وشغفك لتجربة جديدة. زمان يقولون لنا احنا يا جماعة الكشافة تنعرفوا بالدم. تلقى واحد هيك دوشته واجدة زي ناس واجدين موقعين هنا، دوشتهم واجدة، حركيين، نشاطين، يتميزوا كي تقول له هذا 99% كشافة ويطلع كلامك صح. الحاجة هذه خلت فينا، عطتنا ميزة وسمة في شخصياتنا تميزنا على غيرنا. لو استفدنا من الشخصية هذه، لو استفدنا من طريقتنا لقيادتنا في مهام الكشفية أو في المهام اللي عطت لك مثلا قيادة طليعة في مخيم، في أعمال ريادية، كيف تنصب خيمة في غابة، الحاجات هذين لو استثمرتهن حنقدروا نبنوا بهن حاجات القدام. لكن قبل هذا كله لازم نعرفوا حاجة. الحاجة هذه أنني قبل ما نعطي برا أو قبل ما نعرف الحاجات اللي نقدر نعطيهن، لازم نعرف أني شن عندي الداخل، شن هي الحاجة اللي نقدر نوظفها ونخدم بها في تجربة جديدة. أنا ما نعرفش بهي كيف نوظفها الحاجة هذه. شوفوا، الحياة عبارة عن محطات، والمحطات هذينا هن عبارة عن ناتج تطلع به القدام لتجارب. أبسط لكم، حطوا 3 حاجات أساسية: هو مخزون تجربة تطلع به بحصاد. مهما كان المخزون هذا، مهما كانت هذه التجربة، مهما كان نوع الحصاد هذا، والحصاد في نفسه حتبني به كذلك مخزون وتخش به لتجربة أخرى وتمشي عليها. إذن لو سمرينا هذه أو وظفنا المهارة هذه وزدنا عليها مهارة، احنا عندي مدخلات وزدنا عليها مخرجات، نزيدوا عليها التحليل والإسقاط. شوفوا على سبيل المثال، ناخذ التجربة من التجارب عشناها احنا، كنا بداية جديدة ليك في عالم انت ما تعرفش عليه شيء. على سبيل المثال، أول يوم ليك في الكلية، أول يوم ليك في الكلية لو أسقطت عليه وحللته مع أول يوم ليك في الكشافة، حتستفيد من المهارات ومن الخبرات اللي خدتهن سابقا. شوفوا على سبيل المثال، زمان احنا في الكشافة ما تخشش للاجتماع متاعك إلا تكون مداير حاجة كويسة بشعار كشفي يقول لك اعمل خيرا كل يوم، العقدة المنديل متاعك ما تفكهاش لأن تكون مداير حاجة كويسة. ترى لو طبقنا الأسلوب هذا وخليناه روتين في الحياة متاعنا في كليتك، مثلا عندك محاضرة بتسجلها، بتساعد زملائك، تسجيلات، ملخصات حطيتها في كشك الكلية، لو استمرت بالأسلوب هذا وزدت طورت أكثر، قعدت مندوب دفعتك وغيرها من الحاجات وطورت مرة مع مرة مع مرة، من أول يوم إلى ثاني يوم إلى ثالث شهر إلى أول سنة إلى ثالث سنة، تراكم الحاجات هدينا، تراكم هذا الروتين، تراكم حيولد عندك حاجة نسموا فيها احنا في مفهوم الإسعافات الأولية بمفهوم الاستخدام الصحيح لصندوق الإسعافات. شوف، في إسعاف الجروح الشيء الصحيح ما يقولكش أنا جرح نبي لشاش. المفهوم الصحيح باش نسعف جرح أني نبي أي حاجة قادرة توقف لي النزيف مهما كانت هي الحاجة هذه، منديل، شاش، سوريتك، أي شيء قادر أنه هو يتوظفه باش تستخل به المشكلة هذه اللي هي مشكلة النزيف، فهو يدي لك هذا الغرض. نفس الشيء لموضوع الكسور،
مش كل كسر ضروري يكون عندك جبس ليه، لا عادي نقدر نستفيد منه بجبيرة، نحط مثلا عصي، أو حتى رجلي مكسورة نثبتها مع رجلة الثانية. أهم حاجة أنها ما تتحركش. وظفت حاجة موجودة عندي في مشكلة نواجه فيها، مرة ثانية ما عنديش عليها خلفية. بنفس المفهوم تراكمك للمهارات اللي موجودة عندك ما هو إلا عبارة عن توظيفها الصحيح في مشكلة أنت مرات ما تعرفهاش. ومن هنا هذا المنطلق للحديث متاعنا. شوفوا، عندنا من الحاجات هذين لما تراكمهن ولما تزيد توظفهن أكثر، حتلقى أن المشاكل عميقة، وأن المشاكل ما هيش حاجة واحدة بس، بل متشعبة، فيها أكثر من منظور، فيها أكثر من حاجة، وتلقى أنها متغصرة في الفوضى. ويقول احنا في قوانين الفيزياء لأي فعل له ردة فعل مشابهة له. إذن الفوضى تحتاج إلى فوضى. إذن محتاج أن يكون زي ما كل جماعتي ديما حمدان في كل مكان، ضروري يكون عندك تجارب عديدة في كل مكان موجود، حتى لو مش عارف فائدة الحاجة هذه شنو، سواء كانت في الكشافة، سواء كانت في جمعيات طلابية، ريادة الأعمال، الاقتصاد، لعبنا هوكي، حاجات ما لهاش علاقة ببعضها. حاجة حتى لما خشيت لها في بدايتها ما كانش عندي هدف في نهاية الطريق ليه، هي عبارة عن تجربة، شغف لأنني نجرب شيء جديد، لمهارة جديدة، حاجة نبي نعيشها. حتلقى أن أي مهارة تملكها توا هي حياة كاملة عشتها زمان، ووظفت الحياة هذه في مهاراتك وتطويرك لنفسك. التشتت هذا ما هو إلا بداية لتوسيع المدارك متاعاتك، حيعطيك مفهوم أعمق للمشاكل اللي تحدث حواليك، وحيعطيك مفتاح لمهارة، لإدراك، لوعي كبير جدا حتقدر تستثمره لو خدمت عليه صح. حيعطيك نظرة مختلفة للمشكلة. أنت لما تكون عندك تجارب عديدة أو عندك جربت أكثر من منظور، لما نحط لك مشكلة حتنظر لها بنظرة الطبيب، بنظرة الطالب الجامعي، بنظرة الخبير في الرياضة، بنظرة اللي عنده شوية في الاقتصاد، بنظرة اللي شوية عنده خبرة في السياسة. المنظور هذا المختلف حيعطيك انطباع وحيعطيك مبادرات مختلفة على غيرك. الميزة هذه لو استثمرتها حتقدر تستفيد منها أكثر وأكثر. عندنا محطة من المحطات اللي هي محطة جائحة كورونا. If you know the system, you own the system, and if you own it, you can make it work for you. جائحة كورونا كانت من الحاجات الكارثية اللي ما عرفناش كيف نخش عليها. تجربة شعوب بالكامل كانت جديدة عليهم، مش عارفين كيف يديروا، مش عارفين كيف يتصرفوا فيها. كيف نكون عندي مبادرة باستثماري للمخزون متاعي لتجربة جديدة باش نطلع بها من حصاد؟ ترى احنا كمجموعة من طلاب الطب نديروا مبادرة بجمعية الليبية لطلاب الطب والأطباء الشباب، نوعوا بها الناس. أقل حاجة نفهموا الناس اللي مسافرة قبل حتى ما تجينا أول حالات، اللي مسافرة لبلدان متشابه فيها أنها موجودة الجائحة هذه، نوعوهم كيف يديروا، ولما هو يرجع نوعوه كذلك كيف يتصرفوا معنا. الميزة هذه أو المبادرة هذه حتعطيك انطباع لتجربة جديدة، أنت ما عندكش خلفية على الحاجة هذه لكن بادرت بمخزون موجود عندك. اتطورت الجائحة أكثر، زادت المشاكل أكثر، مرضى، مستشفيات ما فيش، انهزت حتى ثقة الشعب مع المؤسسات الحكومية. كيف أنا في التجربة هذه بالمخزون اللي عندي كيف ندير بها مبادرة ونطلع بها بحصاد؟ حاجة بسيطة جدا. كاينين شباب مقاعمزين في شقة ب3 تليفونات ببروتوكول معين، بطنجرة مكرونة كل ليلة. كنا نجاوبوا على استفسارات ناس مش عارفة روحها هل هي عندها كورونا ولا لا، مش عارف روحها هل هو يحجر من عائلته ولا لا. كنا نقدموا في خدمات لمدينة تعداد سكانها 500,000 بمجهودات طلابية مبادرة. شباب ما لكمش أي خبرة سابقة في جائحة زي هذه، لكن استفادوا من المخزون عندهم بالمهارات اللي موجودة عندهم، فإنهم يقدموا شيء ملموس يطلعوا به بحصاد. الحاجة هذه تطورت وكبرت معنا لين تبنتها البلدية، وقعدنا لجنة التواصل والتدريب المجتمعي للجنة العليا لمجابهة جائحة كورونا في 2019-2020. الجائحة كبرت وما زال في مواضيع أعمق من هيك. كان في مطاري بتشغيل، في ناس كانوا عالقة لبرا، في نبغى نرجع للحياة. الكورونا وقفت دول، وقفت اقتصادات. هل بنقعدوا ديما حاجرين روحنا ولا ننتقلوا لمفهوم التعايش؟ مفهوم التعايش هذا كيف يكون حاجة جديدة علينا ولا تجربة جديدة؟ ترى نخدمه بالمخزون اللي عندنا، ترى ناخذه بروتوكول ندربوه ونطبقوه.
درنا بروتوكول لإعادة تشغيل مطار مصراتة الدولي بجهود الجمعية مع إدارة المطار، ورجع أول مطار في ليبيا اللي هو مطار مصراتة الدولي بجهود تطوعية شبابية، مجرد أن طبقنا بروتوكول. هذه حاجة. مازال عندنا تجارب جديدة، عندنا مدارس تبي ترجع، نرجع الحياة احنا مش حنقعدوا هيك ولا. عندنا مدارس تبي ترجع، وعندنا انتخابات البلدية تبي تندار. شو نديروا؟ بمخزون عندنا قبل تدريب، بروتوكول وتطبيق. درنا بروتوكولات صحي للعودة الآمنة للمدارس، رجعت القراية بعد ما دربنا موظفين المجتمعيين الأخصائيين الاجتماعيين في المدارس والمسعفين أنه هو كيف يتعامل مع الحالات، شو معنى التباعد، كيف يعرف العيل، كيف ما يحرمش من القراية، كيف ما نديروش النقصة هذه. في بروتوكولات دربناها مع تعاون مع المجلس الصحي للبلدية والصحة المدرسية. كذلك درنا بروتوكول صحي مع تعاون مع اللجنة العليا للانتخابات في بلدية مصراتة، وطبقنا حاجة مفهوم جديد اللي هو المراقب الصحي فصل الانتخابات. يعني احنا كيف نخلوا سلسلة الانتخابات قائمة، وحتى لو جاءك شخص مشتبه به كيف يتم حجره، وحجرة خاصة بالانتخابات مع نفسها يؤدي الانتخابات متاعتها بدون ما تضر غيره. والحكاية قاعدة ماشية، وتجربة ما عشناهاش قبل لكن استفدنا من مخزون موجود عندنا قبل. هذه حاجة. طبعا من التجارب هذه اللي كان النواة متاعها عبارة عن طلبة الطب قاعدين في كلياتهم، كان قرايتهم واقفة، كنا سألنا روحنا سؤال: باهي طلبة الطب برا كيف مدايرين؟ هل هم زينا؟ هل هم عايشين نفس الحياة؟ يقروا في نفس الشيتات اللي نقروا فيه، نقروا في اناتومي فيسيولوجي؟ باهي هل هم قاعدين في قاعاتهم بس هيك محاضرات ويطلعوا، ولا يشاركوا في حاجات وأنشطة اجتماعية زيهم؟ الاتحاد الدولي لطلاب الطب والأطباء الشباب جسم يجمع مش أقل من 123 دولة لطلب الطب على مختلف أعراقهم، عقلياتهم، دراساتهم، الشيء اللي قروه يجمعهم حاجة واحدة بس، أنه هو طالب طب يحب أنه يقدم أنشطة مدنية تخدم المجتمع متاعه. أنا ما أقعدش في قوقعة شيتاتي وبس، لا، أنا طبيب اخترت المسار هذا، معناها أنا المفروض نطلع للمجتمع متاعي، يعني أول شخص المفروض يطلع للمجتمع. لما جمعتنا المبادرة هذه قلنا نفس الشيء، ناخذوا تجربة جديدة نبخضها، باش محتاجين بالتجربة هذه منهجية، هيكلية، التزام، حاجات بسيطة نقدر نطبقون. ولا خدت الجمعية الليبية لطلاب الطب والأطباء الشباب العضوية الكاملة مع الاتحاد الدولي لطلاب الطب والأطباء الشباب. قعد عندنا طلبة الطب يحملوا العلم الليبي في مختلف الدول ومختلف القارات. عندنا طلبة شاركوا في سنغافورة، في الأردن، في تركيا، في ماليزيا، في مالطا، في أكثر من دولة، في أكثر من نشاط، في أكثر من برنامج مع طلبة الطب يشاركوهم نفس الاهتمامات ونفس الحملات. وبدل ما كنا قاعدنا نديروا في حملات تملح مدينتنا بس، قاعدنا نديروا في حملات إقليمية، حملات مع دول مجاورة لنا تهدف وتصب في نفس الهدف، وكلها عبارة عن تجربة جديدة ما نعرفوش عليها شيء، استخدمنا المخزون اللي عندنا وطبقناه. في الختام شو اللي يخليني أني كحمدان نختار المسار هذا؟ بعد ما تلقى خيط مرسوم لما قاعد مزيك الوراء، خطواتك مش حتشوفهم وانت ماشي لقدام، لكن لما تجلس جلسه مع نفسك حتلقى انه في خيط يرسم لك المسارات متاعاتك، حيرسم اني ليش اخترت طب الطوارئ. طب الطوارئ هو الحاجه الوحيده اللي لقيت فيها روحي فيها، هو التخصص اللي فيه كل شيء ممكن يشمل القصص اللي حكيت لكم هذينا كلها. هو التخصص اللي زملائي اختاروا تخصصات اخرى، انا لقيت روحي نبي نعيش الحياه هذه، نبي هنا أني نشوف التجارب، نشوف الكوارث، نشوف الأزمات، نخدم في المستشفى، نخدم برا المستشفى، دير حملات، دير كذا. الحاجة اللي عشت فيها أو المغامرة أو القالب اللي عشت فيه حاول أنني نوظفه في الوظيفة اللي أنا حنكمل فيها حياتي. وهذا ليش اخترت أنني نكون طبيب طوارئ، وهيك كيف بديت. السلام عليكم.